والمهايط يا كثر كثرهم كثرة عليها من الله كل ما يستحقونه. بعضهم يحسب انه معيش كم المخبة وهو ما درى ان الناس بتعيش من دونه. عساها بفد بن عويس واللي مثل شروه اعرفه وخلق الله مثلي يعرفونه. ملاذق حطان من تهمه لي الحصى لمن كبرت الدعوة عليهم ينادونه. يسنع عباد الله وهو من على مركه الشيوخ القبايل مشغولين تلافونه. طنيخ على سد النوايب عرض يمنه الادنين ينصونه والاقصين ينصونه. على الله تسهل الامر والامر لله، له الحكم في خلقه له الملك في كونه. انا البارحه صدري ما ياخذ يكون مله، لو ان الاجل اسمي والارزاق مضمونه. من هنا يغني كل شاعر على الليله، احد يشرح ظروفه واحد يشكي يغبونه. اقول اخوان اللي هاجسي ما فاحت تقصاه، يا كم شاعر اللي شافني فرغ عيونه، يا كم شاعر اللي شافني فرغ عيونه. قطعت العلاقه مع هل الليش واهلها، وعلقتها فاللي ربوعه يحبونه. جميلك يا ابو ركان فيني ما والله انساه، وناس بتجحد بيمناك ملعونه. يا عبد الرحمن اللي سواتك عجزت تنساه، ما غنى الكرم حاتم زمانه وفرعونه. سحب على القاعد مريه يهلهل ما تربع به البدوان لو ما يعسونه. تربع به يوم وانا وياه تنفس قصيد ثاني يكسد كونه. شيوخ المهايط يا كثر كثرهم كثرة عليها من الله كل ما يستحقونه. بعضهم يحسب انه معيش كم المخبة وهو ما درى ان الناس بتعيش من دونه. عساها بفد بن عويس واللي مثل شروه اعرفه وخلق الله مثلي يعرفونه. حفيد الفخر والطيب والعز من مرباه، وريثه الاشده فوق عصا ومسنونه. فرج فارج الكربات في وجه ولا طويل محسوبه وهرجتهم موزونه. ملاذك حطان من تهمه لي الحصى لمن كبرت الدعوه عليها ينادونه. يسمع عباد الله وهو من على مركه الشيوخ قبايل مشغولين تلفونه. طنيخ على سد النوايب عرض يمنه الادنين ينصونه والاقصين ينصونه. قلط على ساسه عريب على نجنه، هذا الخير في كفه وذا الشر في عيونه. مسيره يشرف من على العز حف خطه، وسيره جدوده بزرق العود مدهونه. على الله تسهل الامر والامر لله، له الحكم في خلقه له الملك في كونه. انا البارحه صدري ما ياخذ يكون مله، لو ان الاجل اسمي والارزاق مضمونه. من هنا يغني كل شاعر على ليلى، احد يشرح ظروفه واحد يشكي يغبونه. اقول اهوان اللي هاجسي ما فاحت تقصاه، يا كم شاعر اللي شافني فرغ عيونه، يا كم شاعر اللي شافني فرغ عيونه. قطعت العلاقه مع هل الليش واهلها، وعلقتها فاللي ربوعه يحبونه. جميلك يا ابو ركان فيني ما والله انساه، وناس بتجحد بيمناك ملعونه. يا عبد الرحمن اللي سواتك عجزت تجزاه، ما غنى الكرم حاتم زمانه وفرعونه. سحب على القاعد مريه يهلهل ما تربع به البدوان لو ما يعسونه. تربع به البدوان لو ما يعسونه. من الواقع على كل يوم وانا وياه تنفس قصيد ثاني يكسد كربونه. شيوخ المهايط يا كثر كثرهم كثرة عليها من الله كل ما يستحقونه. بعضهم يحسب انه مع. سنونه. فرج فارج الكربات في وجه ولا طاويه محسوبة وهرجتهم موزونة. ملاذك حطان من تهامه لي الحصة لمن كبرت الدعوة عليها ينادونه. يسن عباد الله وهو من على مركه شيوخ القبايل مشغولين تلفونه. طنيخ على سد نوايب عرض يمنى الأذنين ينصونا والأقصين ينصونا. قليط على ساسه عريب على مجنى هذا الخير في كفه وذا الشر في عيونه. مسيره يشرف من على.